تعال اقول لك على وصفة هتقوي معاك المناعة، هتعالج الربو، هتعالج ضيق التنفس، هتعالج السعال، كمان هتعالج معاك نزلات البرد. ركز معايا، الوصفة دي مهمة جدا وهتساعد معاك على علاج مشاكل الصدر وتقوية المناعة. بس صل على النبي صلى الله عليه وسلم وشارك الفيديو علشان تفيد غيرك وتاخد الأجر والثواب، وصل على الحبيب قلبك يطيب. ركز معايا. واحد، هتجيب معلقة من الجنزبيل المطحون. اتنين، معلقة كركم، معلقة كركم. هتحط عليها ربع معلقة فلفل اسود، ربع معلقة فلفل اسود. انا بتكلم كل ده معالق صغيرة، ربع معلقة صغيرة من الفلفل الاسود، ربع معلقة من حبة البركة، ربع معلقة من حبة البركة. هناخد المكونات دي كلها هنحطها على ايه؟ على كوباية مية مغلية، كوباية مية ايه؟ مغلية. بعد كده يا سيدي، بعد كده يا ستي هتعملي ايه؟ هتحط عليهم معلقة عسل نحل بس يكون نظيف، عسل نحل بس يكون من مصدر موثوق منه. تمام؟ هنغطي المشروب ده لمدة ايه؟ لمدة دقيقتين. هنغطيه لمدة دقيقتين او 5 دقايق، من دقيقتين ل5 دقايق. بعد كده هنيجي شاربينه، هنشربه قبل الاكل بنص ساعة، قبل الفطار كده او على الريق تاخد المشروب ده. هنكرر الموضوع ده على الريق وهنكرره قبل النوم يومين، هيخلص لك مشاكل الصدر والمشاكل اللي انا قلت لك عليها. لايك وشير، ما توقفش الفيديو عندك علشان تكون سبب ان حد يستفاد من الوصفة وتاخد الاجر والثواب. وصل على الحبيب قلبك يطيب. سلام.